هاي ليش وقفت؟ بقول لك تقدرين تنزلين هنا؟ ليش؟ الوضع متوتر شوية بالشارع، اكو شيء غريب دي يصير، سيطرات وشغلات غريبة. إذا من هالناحية لا تخاف. تعرف ليش؟ ليش؟ لأنه أنا وياك. أقول لك شيء؟ عندي خطة. يا معودة. ده اصبر. جاسمين. يا الخطة؟ لا بس ما تضحك علي ها؟ لا تشاقي. هاي شنو هاي؟ يلا. ياسمين يلزمونه والله. مبين؟ مبينة جنطة؟ مبينة ياسمين. ما مبينة ما مبينة. اطلع اطلع ما عليك اطلع. اخبطني. اطلع. ياسمين صدق تحكي؟ ايه دمشي. اخ بطني راح ولد. مخبله والله مخبله.